صباح الخير الشيرات، صبحتوا اخواتي، كي راكم دايرين، كي راكم الفحلات. المهم اخواتي، اليوم راهي باذن الله عندي صدقه، دعونا ربي ان شاء الله توصل لنا باذن الله يا رب العالمين. كي راكم نتوما اخواتي، كي راكم حباباتي، و نتمنى الفيديو تاعي ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال وتمام الصحة والعافية والثبات باذن الله. انا باغي ندير شوية رقاق الشيرات اخواتي، ونخرج منه باذن الله صدقه، وندير معاه شوية دجاج نعمره باذن الله. راني شاريه الدجاج دوك نوريكم. وهذا الدركه راني نبغي نهديها لواحد الاخت، الخطرة اللي فاتت قالت لي الرقاق كان في ال congèle. الرقاق اختي ما نديرهاش في ال congèle، الرقاق المتتبعين تاعي كاع يعرفوني، الدركه همن ونطيبه همن. صحيح حبيبتي، هيا هذه هي. هيا الشيرات اخواتي، ها هو السمي تاعنا، راني دايرة هنايا 2 كيلو البنات. شوفوا الزينات، بسم الله ما شاء الله. هذا السميد غير تاع الميزان، نديرو ان شاء الله شوية رقاق مع خواتاتي. ننصحكم هذا السميد تنفخوه، نفخوه قبل ما تدكوه. شوفوا ما شاء الله كي راه معلق. ها الله يبارك. اللي ما تعرفش تدلك العجين تجي عند اختها اميره. هيا شيرات اخواتي، نخدموا مع بعض البيزا تاعنا، حبيبه تاع المسمن. شوفوا الزينات هنايا، شوفوا البنات تقعد البيزا هذه الحبة على حساب الطاجين تاعك. الا كاين اللي عندهم التراده يخدموا بها، واللي ما عندهمش التراده عندهم غير طاجين كيما انايا يخدموا البيزا رقيق صغيرة غير هاك. هاي البيزا تاعنا، ها وديري هاك الحبة تاعك هاكا. ها شوفوا بسم الله، كي انا راني نلم فيه هو راه ينتفخ. ها هم الاخر تاعنا، بسم الله ما شاء الله. نزيدو حبه مع خواتاتي. ها نزيدو حبه مع خواتاتي هاكا. ها هذا هو المسمن تاعنا، وهكذا ونكملو ونطيبوه مع بعض. هيا البنات حبوباتي، كملوا مع بعض الرقاق تاعنا. شوفوا الزينات، هذا السميد ما شاء الله الشيره طعفو روعه. ها ولا وين راني هنا منا مغطياته، ها ولا وين الحبة تاني راني بديت نطيب. شوفوا البنات، انا قلت لكم دائما نغلطه شوية، لخاطرش الزوج الكريم ياكلوه كيما هكا. صحيح خواتاتي، نرفدوا مع بعض الحبة تاعنا. ها هي وين الرفده كي تجي دايرة، دخلي يدك من ومن تبعيني، ونحطوا الحبة تاعنا. صاي البنات استني، ونديروا لها واحد شوية هكا تاع الزيت. ها ايه فتات، ونخلوها طيب ونقلبوها. طيب هيا الشيرات اخواتي، راني وجدت هنايا العمار تاع الدجاج، درت هنايا ال viande hachée ال frais تاع البقري اخواتي، ودرت البصله ودرت المعدنوس والثوم والقزبر و les épices حرور سكنجبير والكركم وشوية فلفله حمراء اخواتي. هذه هي. وتكون نزيد لها هنايا 2 حبات بيض، ونديرها الحشو هنايا تاع الدجاج. والدجاج ها ولا وين قدام عينيكم اخواتي. وعندي الخضرة راني منقيتها منا، والسميد البنات قلت لكم 2 كيلو صافي قسمت. شوفوا بسم الله ما شاء الله، شوفوا الاخوات بسم الله ما شاء الله السميد تاعنا كي داير. شوفوا البنات، شوفوا ما شاء الله روعه. صافي هنايا شادرت البنات، راح نوري اخواتي. هنايا خليت هذيك العجين، وهنايا بيست قسمت، درت كيلو من ليها وكيلو منا باش ما يطلقليش بزاف البنات ويغبني. راني نطيب فيه غير بشوية اخواتي. اخواتي شوفوا صاير انا عمرنا الدجاج تاعنا ها ولا هنا عمرته البنت، انا راني لهي مع الرقاق. هاي لوين الزوجة تاني اخواتي، بسم الله ما شاء الله. وانا اخواتي مازال راني مع الرقاق. دوك نكملوا الزينة تاعنا ونوروا لخواتاتي ان شاء الله الحشا تاعنا باذن الله واجد. هيا البنات نعمروهم ونفوروهم شيرات. قلت لكم ما غاديش نطيبهم هاد الخطرة في المرقه، الخطرة اللي فاتت كي درتها مفوره جات علامة. هيا قعدوا مع اختكم، رانا نديرو في الرقاق تاعنا الزينة تاعنا. شوف الرقاق هكا كي يطيب الطبقة الاولى، ومن بعدها تلميه منه من الحواشي وتقلبيه وديري له هكا باش يطيب لك الحواشي. ديروا في العواشير الشيرات، ما تروحوش تشروه من برا، تاع برا ماشي شباب. نتوما خياتي ديروا لوليداتكم ما الزين تاوعي. اي شيرات ها المرمطه تاعنا اخواتي راني رميتها، درت الكرافس، الحمص، اللفت، الزروديه، ال courgettes والبطاطا والحمص منفخ، وحبه طوماطيس وحبه بصله و les épices، درت شوية حرور، شوية سكنجبير، شوية كركم، ودرت النجمة والكبابه. هذه المرقه تاع الرقاق اخواتي. وهنايا راني دايرة الدجاجة هايلة وينه البنات، هايلة وينه الدجاجة. شوفوا الغاز كي راه داير، ما تكونسونطروش معاه، من بعد نقوه. الدجاجة هايلة وينه الاولى الزينات، وهنايا هايلة الزوجة. صافي وحده ان شاء الله نخرجوها صدقه على شيخي الله يرحمه بو الزوج الكريم، ووحده ان شاء الله ناكلوها حنايا. ادعوا لنا اخواتي، ربي يتقبل منا ان شاء الله منكم صالح الاعمال والصيام والصلاة باذن الله. بنات رانا كملنا اخواتي، راني مجمعة في الصاله الزينات، عييت خواتاتي. شوفوا البنات ها ولا وينه، راني شحال درت من طاجين، كل طاجين فيه 8 حبات، 1 2 3 4 5 6، صاي 6 طواجين اخواتي. وهنايا شوفوا هذا اللي غادي ان شاء الله نصدقوه باذن الله. شوفوا كيفاش درت له، قطعته بالخدمي يجي كيما هكا الاخوات، خاطرش غادي راكم عارفين نزوق لهم وكاع، ما نخليش حب حب، ما نخليش الحبات. هذا هو، كاين اللي يقولوا له الشخشوخه البنات ياه. المهم هذا هو الرقاق تاعنا اخواتي. ونقول لكم رانا نوجدوه في فطورنا وقعدوا مع اختكم ما تزابيوش. هيا البنات اخواتي شوفوا الرقاق راني نعاودو نفور فيها، خاطرش وجدته بكري، وجدتها على 3:30 ودروكا راهي 6:30، صافي ساعتين يبرد. راني نعاودو نفور فيه اخواتي هنايا بسم الله ما شاء الله. والمرقه تاعنا هايلة وين الزينات، وين منا ارواحي تشوفي وريهم منا. ومنها ولا تاني الرقاق مازال باقي ليه، تكون زيد تاني نفورها ولا وينه. وهذا درته طواجين كيما وريتها لاخواتي. شوفوا البنات هنا درت الطاجين طواجين، كلشي راه على عين حباباتي. والدجاج المحمر تاعنا البنات ها ولا وينه. شوفوا البنات كي حمرتها، غادي نقلع هذه درتها الاولى، نقلعها ومن بعد نزيد نكمل التحمار تاع هذه. شيرات الفطور تاعنا وجد اخواتي، هاي الدجاجة بسم الله ما شاء الله. شوفوا الصورة تعبر عن نفسها. الرقاق من البنات وكسكو، والسلاطه ما شاء الله، والحريره. هذا هو فطورنا تاع نهار اليوم اخواتي. نقول لكم صحة فطوركم وصحة سهرتكم، والى الملتقى. طاولة السهرة البنات، هاي لونا عندنا زلابيه هنايا، وعندنا الشامية هذه ما شاء الله شابه. هذه هي اخواتي. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.